وسهلا مشاهدين قناه انفاس تي في. اليوم غادي نخرجوا الشارع المغربي ونسولوا المواطنين المغاربه زياده في الحليب ودانون. بغيت تعرفوا اكثر، اجوا معنا جوا جوا. الحمد شنو الراي ديالك؟ قالك زادوا في الحليب ودانون. ايوا راه ماشي معقول يجدوا في الحليب ودانون، راه هذاك هو المعيشه ديال الدرويش. والدرويش هو المعيشه ديال الدرويش هي هذيك. لو بغيتي تعزي تشوفها شي نسيبتك الى في السبيطار ديري لها الحليب ودانون. خصك ديري لها الحليب ودانون. دابا الا زادوا فيها شادي لها. اه الدري عندنا حنا كيشرب الحليب ليل ونهار. ياك والله. دابا زادوا في الحليب اش غيشرب؟ اه مشكله، حتى الماء ما يشربوا. ياك. ايه. علاش مالو مع الماء؟ والماء ما دابا مولف الحليب، الحليب ينعش به ويفيق به صافي. قالوا يا اطفال يا حلوين اشربوا الحليب. آه. للصحه والقوه اسالوا الطبيب. تسول هادو دابا زادوا في الحليب. وي فين انت شويه تسول. تسولهم. آه. الله يهديهم. الله يفاجئها. الله يفاجئها والله الله يهديهم والله يهديهم. ما عجبنيش الحال. حيت هادشي كيضر بالمستهلك البسيط يعني كاينه. الفقراء مساكن ما زعما الناس الدراويش، اما الناس الاخرين ما عندهمش مشكل يعني سوا يزيدوا في الحليب ولا هذا اصلا كيستعملوش ديك النوعيات ديال الحليب. ولكن الناس الدراويش مساكن راهم محلين. وانت بحالك تقدري وجهك كديري ماسك ديال الحليب ودانون وزادوا فيه. دوماج ما نبقاوش نديروه. دابا انت فاش كبرتي؟ بالحليب ودانون. وباش كبرات امك وباك؟ ايوا بالحليب. الله يهديهم علينا. الله يفاجئها. الله يفاجئها يا الله يهديهم علينا، خصهم يخموا فينا ان شاء الله. راه هادشي اللي كيديروا راه ما خدامش. دابا انت خاصك تشرب الحليب. خصني نشرب الحليب. ولدك الصغير خاصو يشرب الحليب. خصو يشرب الحليب. ودانون. كلشي هي هي. دابا الا مات شي واحد وبغيتي تعزي اش دير ليهم؟ دير الحليب. دير ليهم طاكوس. طاكوس. الحليب ودانون. الحليب ودانون ضروري. علاش زادوا فيه دابا؟ وزادوا فيه الله يهديهم اخويا الله يهديهم. خاصهم ينقصوا فيه شويه. هذا اللور اللور اصاحبي على هادشي اللي كنشوفوا فيه حنا راه. اللور وين الحمد لله ينقص من هذا الحليب ودانو. ياك. اه ينقص شحال؟ ينقص الحمد لله يرجع كما كان. وانت زعما كتلعب كره راه خاصك الحليب باش تجري. خصنا الحليب وخصنا دانو باش نجري. الله يحفظك. علاش زادوا فيه مع خالد؟ زادوا في الحليب ودانو. انا ما نقدرش نقول لك والله، ما نقدرش نقول لك علاش زادوا فيه، ما نقدرش نقول لك شي حاجه. آه. نكذب على كل شي حاجه ما نقدرش نقول لك والله. دابا الا بغيتي تاخذ الحليب راه خصك تاخذ بوماده صفراء في راسو راه ولا تمام. ولكن الحمد لله نطلبوا الله ان شاء الله ينقصوا ان شاء الله من هادشي ان شاء الله وان شاء الله كلشي ان شاء الله. انت كضرب الحليب؟ اه ديما الحليب الصباح ديما الحليب ودانون. اه ديما الحليب ودانون. لا زادوا ما نشريش. ما تشريش؟ ما نشريش. واش تشرب؟ نشرب اتاي. اتاي قال لك اتاي ما نشربوش. لا بغيت انا بالحليب ودانون. والحليب راه مفيد. واخا مفيد. دابا انت باش كبرتي؟ بالحليب. واش كبرتي ولادك؟ بالحليب. واش فطرتي اليوم؟ بالحليب. فطرت بقهوة. والقهوة فيها الحليب. فيها الحليب. قهواش فيها. ولكن لو كان يخفوا شوية. فوالا. يخفوا على الثمن ديال الحليب ولا بحال غادي من هنا لزاكورة. ايوا. زادوا في كل شيء. زادوا في كل شيء. الله يهديهم. اللهم امين. المهم الحليب انت ما تشريش. هذا ما كان. واش غتشري في بلاصة الحليب؟ أنا قلت لك نعمو بليد أتاي. وهاني مع راسك. صافي. أتاي. صافي والوليدات ليهم الله. وتا دانون زادوا فيه؟ دانون ماشي أساسي. ماشي أساسي. ماشي ضروري إنسانية. ياكلوا مازال الحليب مهم ولكن الحليب مهم. لا دانون لا. دانون عادي. تبارك الله عليك. نقدروا نستغناو عليه. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. استغنى عليه مبابي هو. تبارك الله عليك.